وصحبه وسلم كثيرا إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إخواني الكرام، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا في هذه الأمسية المباركة أن نواصل بإذن الله الحلقات التي كنا قد شرعنا فيها في إطار برنامج عباد الرحمن، والتي ننظمها وتنظمها جمعية نبراس للثقافة والتنمية على رأس كل شهر في نطاق وفي سياق برنامجها الثقافي الذي يسعى إلى إحداث حركية ثقافية ودينامية ثقافية تستهدف تعميق الرؤية وتوحيد الرؤية الفكرية والثقافية في خضم عالم تتلاطم فيه الأفكار والمذاهب وتتنازع فيه الإيديولوجيات والخطابات، تسعى فيه ومن خلاله الجمعية إلى أن يكون لها قدم راسخة في إطار هذا التدافع الثقافي والفكري والحضاري، لأن ذلك هو الذي يكسبها التميز ويكسبها الأصالة ويجعل منها رقما متميزا داخل الساحة الثقافية. وقد سبق القول والتأكيد غير ما مرة على أن المعين الذي تشتقى منه الرؤية الثقافية، وعلى أن كما قلت المعين الثر والمصدر الخصب الذي يمثل أساسا لاستقاء ولتكوين ولبناء الشاكلة الثقافية، إنما هو القرآن الكريم كتاب الله عز وجل الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. وهذا البرنامج الذي بدأناه في برنامج عباد الرحمن يستهدف كما قلت ملامسة هذه الصفات التي تمثل خصائص وعلامات على عباد الرحمن الذين ميزهم الله سبحانه وتعالى وكرمهم واختصهم بهذه الصفة وهذه الصفات أو هذه الخصال التي يرجو كل مؤمن أن يكون ممن يقتبس منها وينال حظا من حظوظها وبعضا من أنوارها، بل إنه يشرئب دوما ويسعى إلى أن يتلبس بها وإلى أن تكون أن يكون من الذين يتصفون بها. وقد سبق أن تعرضنا في هذا ومن خلال هذا المنبر إلى الصفتين الأوليين، قوله سبحانه وتعالى وعباد الرحمن، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. هذه الآية آية أو هذه العلامة أو هذه الصفة المبيت سجدا وقياما هي الصفة الثالثة من صفات عباد الرحمن التي نسعى إلى التعرف عليها والوقوف عندها في هذه الحلقة الثالثة، والتي سيتولى بيانها والوقوف عند معانيها ومقتضياتها الأستاذ الكريم فضيلة الأستاذ عبد الكريم الصفراوي، وهو أحد الوجوه البارزة في هذه الجمعية ومن الذين أبلوا البلاء الحسن في العمل على رفع بنيان هذه الجمعية وفي المساهمة في أعمالها وأنشطتها على مدى سنين
عديدة، وهو غني عن التعريف، وهو الآن يرأس دار الفقيهة التي تعرفونها جميعا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بعلمه وبما سيقدمه لنا إن شاء الله في هذه الورقة، فإليه الكلمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وبعد، سنعيش إن شاء الله في هذه الجلسة المباركة الكريمة في أجواء سورة الفرقان من خلال صفات عباد الرحمن. وسيدور حديثنا بحول الله عز وجل حول العناصر الرئيسية التالية. أولاً، نقوم بجولة عبر معالم السورة. ثانياً، نقف عند بعض الكلمات زيادة في التوضيح والبيان. ثالثاً، أقوم بمراجعة خفيفة للصفتين السابقتين لنخلص إلى الصفة الثالثة بحول الله عز وجل. السورة تبدأ بقوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يكن له ولي من الذل وكبره. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. صدق الله العظيم. وختامها: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. هذه السورة مكية، هي في ترتيب المصحف بعد سورة النور، وحسب نزولها نزلت بعد سورة ياسين. يدور موضوعها حول الكليات الكبرى من عناصر القاعدة الإيمانية المتعلقة بالربوبية والألوهية وما يجب له سبحانه وتعالى من عبادته وحده. ويأتي لفظ تبارك بمعنى تنامى وتعاظم وتزايد وتكاثر بالإطلاق العام عن كل ما يصفه به الواصفون من كمال. فكل واصف يصف الله عز وجل بصفة من الكمال ما، فالله أعظم وأجل وأكبر من ذلك. ومن صفات كماله سبحانه وتعالى أنه لا شريك له في ربوبيته، فلا شريك له في ملكه. ومن كماله أيضا أنه سبحانه وتعالى لا ولد له ولا صاحبه. ومن كمال صفاته كمال علمه وقدرته وإرادته وحكمته. والله سبحانه وتعالى إنما يريد هذا هو ثناء في الحقيقة. الله عز وجل يثني على نفسه ليعلمنا صفاته من خلال آياته وكونه ومما أنزله في كتابه. هذا الكتاب المجيد الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ما أكثر ما تفنن المشركون في الطعن فيه والتكذيب بآياته، وهكذا زعموا تارة أنه أساطير الأولين، وطورا زعموا أنه من تأليف محمد صلى الله عليه وسلم واختلاقه أعانه عليه بعض أهل الكتاب. وثالثا زعموا أنه سحر مبين وإفك قديم. فرد الله عليهم هذه المزاعم الكاذبة والأوهام الباطلة، وقدم الأدلة والبراهين على أنه تنزيل من رب العالمين. وكان إبان نزول هذه السورة أن تابع المشركون الحرب الكلامية وتوجيه الشتائم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وهكذا اقترحوا أن يكون الرسول ملكا
في غني عظيم لا في فقير يتيم. وقال الله سبحانه وتعالى وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. والقريتان هما مكة والطائف، والرجلان هم الوليد بن المغيرة بمكة وعروة بن مسعود الثقفي بالطائف. فرد الله عليهم: أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا معيشتهم في الحياة الدنيا نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. فإذا هم يقترحون أن يكون الرسول ملكا. ونلاحظ هنا أنه سبق أن ذكرنا فيما سبق أنهم يطعنون في القرآن الكريم ويعتبرونه أساطير وسحر وغير ذلك من الصفات الباطلة. فكيف هنا يطلبون من الله عز وجل أن ينزل هذا القرآن على رجلين من القريتين، وهم يقيسون الاختيار بمقياس الجاه والمال. والله سبحانه وتعالى فيقول: نحن قسمنا بينهم معيشتهم. أهم يقسمون رحمة ربي وهو النبوة والرسالة. نحن قسمنا بينهم معيشتهم. الله سبحانه وتعالى قسم ما هو أحق من ذلك، قسم معيشتهم، فكيف لا يقسم سبحانه وتعالى النبوة والرسالة؟ الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إذن ونلاحظ أيضا في آية أخرى يقولون: وقال الكافرون وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. إذ هم يكذبون بالقرآن ويطعنون فيه، ومن جهة أخرى يقولون: هلا أنزل هذا القرآن جملة واحدة كالتوراة والإنجيل. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا ياتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. ثم تذكر السورة تشير إلى فريق من المشركين عرفوا الحق وأقروا به ثم لم يلبثوا أن انتكسوا في جحيم الضلال، ومن عقبة بن أبي معيط الذي أسلم ثم ارتد على يد صديقه وصاحب الشيطان خباب أبي بن خلف. والقرآن سمى معيط بالظالم في قوله تعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وعقبة بن أبي معيط هذا كان يتجرأ على رسول الله ويؤذيه، وكانت من نتائج هذا الإيذاء والتجرؤ أنه كانت تنزل الفضلات من فمه بدلا من ظهره. وتعرضت السورة أيضا لطائفة من الأنبياء جملة وما لاقوه من أقوامهم من تكذيب. ثم أوردت السورة أدلة على قدرة الله ووحدانيته من خلال مما في هذا الكون البديع من عجائب صنعه ومما في الأرض من آثار خلقه، في الإنسان، في البحر، في خلق السماوات والأرض، في بروج السماء، في إرسال الرياح، في إنزال المطر، في تعاقب الليل والنهار، وكلها نعم سخرها الله عز وجل لهذا الإنسان رحمة منه وتفضلا لأنه هو الرحمن الرحيم. ثم ختمت السورة ببيان صفات عباد الرحمن وما امتازوا به من أخلاق حميدة استحقوا بها أن يتبوأوا ذلك المنزل العظيم. أولئك
يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلام خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. بعد ذلك لا ضير من أن نقف عند بعض الكلمات زيادة في توضيح البيان، ونقف عند كلمات تبارك. تبارك بمعنى تعاظم وتنامى وتزايد وتكاثر، وهي من البركة، والبركة هو الخير الكثير، فيض من الخير يأتي من عالم الغيب. والمقصود بتبارك هو الثناء على الله عز وجل، فالله يستحق الثناء ويستحق المدح، لأنه ربنا ورب كل شيء وخالقنا وخالق كل شيء، ولأنه نزل القرآن وأرسل به نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم، وهو الذي خلق كل شيء وقدره تقديرا، وهو موصوف بالكمال منزه عن النقص، لا يحتاج إلى ولد، لا يحتاج إلى شريك في تدبير ملكه وكونه سبحانه وتعالى. هذه الكلمة ترددت في هذه السورة 3 مرات هنا، وفي هذه الآية ملخص المضمون السورة، لأن السورة تعالج 3 عناصر رئيسية من العقيدة والقرآن والرسالة. قال المشركون: ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. فقال الله عز وجل: وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. يعني لست أنت وحدك الذي تأكل الطعام وتمشي في الأسواق، بل كل الرسل قبلك كانوا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. لكن المشركين عيروه بهذا فقالوا إن الملوك والعظماء والزعماء والعلماء لا يتكسبون في الأسواق، بل لهم رزق وبستان يأكلون منه ويعيشون منه. فتأثر رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا، ونزل جبريل عليه السلام ليسري عنه وليواسيه، ونزل خازن الجنة الملك رضوان ومعه مفاتيح كنوز الأرض وخزائنها بأمر من الله عز وجل يضعها رهن إشارة رسول دون أن ينقص من أجره شيء مما أعده الله يوم القيامة له صلى الله عليه وسلم. وقال له رضوان: إن الله يخيرك بين أن تكون نبيا ملكا وبين أن تكون نبيا عبدا. فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جبريل باعتباره مستشار له، فأشار جبريل إلى الأرض بيده أي أن تواضع، فقال عليه الصلاة والسلام: بل نبيا عبدا. فأنزل الله سبحانه وتعالى: تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. هذه تبارك الثانية. تبارك الثالثة: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. هذه الآية نزلت عندما طلب منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يسجدوا للرحمن، وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا: وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. أي لما نزلت هذه الآية سجد رسول الله وسجد الصحابة رضوان الله عليهم، أما هؤلاء المشركون فقط ابتعدوا واختفوا عن أنظر العين. قالوا: نحن لا نعرف الرحمن، نعرف أن الله عز وجل عزيز قوي شديد متين، لكن لا نعرفه بهذه الصفة. ولهذا قالت الآية: وإذا قالوا وما الرحمن، ما قالوش ومن الرحمن. هم يعرفون الله عز وجل بأنه موجود، لكن لا يعرفون بهذه الصفة. أي أين تتجسد وتتمثل هذه الصفة؟ هم يعتقدون أن آلهتهم الأرضية وأصنامهم هي التي تجلب لهم المنافع وتدفع لهم المضار. لذلك قال أبو سفيان لما انكشف المسلمون في غزوة أحد: أعلوا هبل. فقال رسول: ردوا عليه. قالوا: ماذا نقول؟ قال: قولوا الله أكبر وأجل. أعلوا هبل، الله أكبر وأجل. إذن
الصفة اتخذ هذا الاسم. وسمي القرآن فرقانا لأنه يفرق بين الحق والباطل، بين الخير والشر، بين الهدى والضلال، بين الغي والرشاد إلى آخره. والفرقان هذا من فعل فرق يفرق فرقا وفرقان، هذا مصدر. وسمي القرآن فرقانا لأنه يفرق بين الحق والباطل والخير والشر إلى آخره. وأيضا أطلقت كلمة الفرقان على ذلك النصر الذي وهبه الله نبيه وصحابته في معركة بدر. قال تعالى: وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. وأيضا أطلقت كلمة الفرقان على ذلك العلم والمعجزة والأدلة والبيانات التي وهبها الله موسى عليه السلام إضافة إلى التوراة. فقال تعالى: وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وذكر الفرقان بمعنى الهداية والنور في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم في سورة الأنفال. أي إن للتقوى نورا في القلب يفرق به المؤمن بين الحق والباطل. وعباد الرحمن، الرحمن صفة مشبهة باسم الفاعل، جاءت على وزن فعلان صيغة مبالغة، أي الله عز وجل عظيم الرحمة. الرحمن من عظيم الرحمة، والرحيم دائم الرحمة تفيد الاستمرار. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، هذه الصفة الأولى من صفات عباد الرحمن. يمشون بين الناس مشيا سهلا لينا، ليس في كبرياء واستعلاء، يمشون بتواضع، إيمانا بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيه: ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل. قالوا: إن الماء عندما يسقط وينزل إلى الأرض فإنه يستقر في المنخفض، يستقر بالسهل. لماذا؟ لتواضعه. الصفة الثانية وهي الحلم، والله عز وجل حليم ويحب الحلم. قال عليه الصلاة والسلام يوما لأحد أصحابه: إن فيك خصلتين يحبهما الله الحلم والأناة. قال الشافعي: ويخاطبني السفيه يخاطبني السفيه بكل قبح فأكره أن أكون له مجيبا يزيد سفاهة فأزيد حلما كعود زاده الإحراق طيبا. هذا الشعبي قاضي الكوفة، ولد بالكوفة في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأصله من اليمن وأمه فارسية، هو تابعي وأدرك 55 من الصحابة. كان غزير العلم جليل القدر، أضاف إلى ذلك ذكاء وقالا، وكان معروفا بالحلم. مر عليه يوما رجل فلم يدع قبيحا إلا رماه به، فماذا قال الشعبي؟ إن كنت كاذبا فغفر الله لك، وإن كنت صادقا فغفر الله لك. هذا الحلم. الصفة الثالثة: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. إن عملهم بالنهار كعملهم بالليل. عملهم بالنهار كف الأذى وبذل الندى وتواضع وحلم، أما الليل فيبيتون لربهم سجدا قياما. قال الزجاج: كل من أدركه الليل فقد بات نام أم لم ينم، كقول أحدهم: ظل صائما وبات قائما.
فإذا جن عليهم الليل وهدأت الكائنات وسكنت الأرواح وخلت الشوارع من المارة وآوى الناس إلى فرشهم يلتمسون نوما هادئا مريحا وأحلاما لذيذة، قام عباد الرحمن يسوقهم الشوق والحنين للقيام بين يدي رب العالمين، لاعتقادهم أن القيام والتهجد أحلى وأمتع وأعذب وأروع. لهذا فهم ينتصبون بين يدي الله عز وجل في هدوء الليل الساجد وفي سكون الكائنات، وقد فرغ الناس من شواغل الدنيا ولجأوا إلى الله عز وجل وفروا إلى الله عز وجل، يجدون في المناجاة هذه وفي القيام متعة ولذة. مصداقا لقوله تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو الآخرة. أم الاستفهامية مدغمة في من الموصولية. قرأ ابن كثير وحمزة بالتخفيف آمن، وكذلك نافع، وقرأ غيرهم من القراء أمن. قانت، القنوت هو الخشوع والتذلل آناء الليل جوف الليل، فهؤلاء يقومون في جوف الليل متهجدين قائمين بين ركوع وسجود في خشوع بين خوف ورجاء. الله عز وجل يحث المؤمنين على الارتقاء إلى مرتبة الأبرار فمنزلة المحسنين. إن كل من أدى ما فرض الله عليه عز وجل من عبادات، إذا صلى الإنسان صلاة في وقتها مع الجماعة وصام وزكى وتصدق إلى آخره، هذه العبادات إذا أتى الإنسان بها كما هي يكون قد حقق التقوى. لكن هناك درجات فوق التقوى وهي درجة الأبرار ثم درجة المحسنين، ويدرك الإنسان هذه الدرجات المنازل بالاستزادة من نوافل العبادات، وعلى رأسها التهجد وقيام الليل. لهذا يقول الله عز وجل لحبيبه صلى الله عليه وسلم: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. ويقول: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معه والله يقدر الليل والنهار. ويقول سبحانه وتعالى: وأقيم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. هنا يأمر الله عز وجل نبيه والمسلمين من خلاله بأن يقيموا ويؤدوا الصلاة في وقتها، وبين الله عز وجل وقت الصلاة لدلوك الشمس أي من الزوال إلى الغروب، إلى غسق الليل، إلى ظلمة الليل صلاة العشاء، وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا أي صلاة الصبح، وصلاة الصبح تشهدها الملائكة. في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في هذا الحديث: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الصبح وفي صلاة العصر، فيعرف الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بكم كيف طلبتم عبادي، فيقولون أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. إذن عندما يحقق الإنسان التقوى فإنه يجتهد ويستزيد من الخير ومن الفضل ليصل إلى درجة الأبرار. ولهذا يأمر الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم بالتهجد خاصا به: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. والمقام المحمود هو الشفاعة. قال عليه الصلاة والسلام: عليكم بقيام الليل، فإنه تكفير للخطايا والذنوب، ودأب الصالحين قبلكم
وأيضا هو دفع لما يصيب الإنسان من مرض في جسمه، وكما قال عليه الصلاة والسلام. وقال عليه الصلاة والسلام عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل فلم يكن ينام منذ ذلك الوقت من الليل إلا قليلا، إيمانا بقول عز وجل: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس دافعة إلى الطغيان فاستحي أن يراك الإله وقل إن الذي خلق الظلام يراني، وكما قال الشاعر. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. قال ابن مسعود: ينبغي لحامل القرآن أن يعرف بليله إذا الناس نائمون، وأن يعرف بنهاره إذا الناس مفطرون، وأن يعرف بصمته إذا الناس يخوضون. قال ابن كثير عن المتقي الخليفة العباسي: كان إذا صلى العشاء أغلق أبوابه ونوافذه وقال: أريد أن أخلو بنفسي هذه الليلة مع كتاب الله، فربما تكون آخر ليلة، فيبيت يقرأ حتى صلاة الفجر. وهذا سعيد بن عامر ولاه عمر الولاية على حمص الشام بعد أن عزل عنها معاوية بن أبي سفيان. وعمر رضي الله عنه دقيق في اختياراته، اختار سعيدا لزهده وورعه وتقواه، ولما عينه قال: ناشدتك الله يا أمير المؤمنين أن تعفيني، فقال: لا، لن أدعك، تضعون خلافتكم وأمانتكم حول عنقي وتتركونني. فاقتنع سعيد وقبل الولاية. وكانت حمص تسمى بالكويفة تصغيرا للكوفة. لماذا شبهت بالكوفة؟ لأن أهل الكوفة كانوا أكثر تمردا وخروجا وانتقادا للحاكم. وخرج إلى حمص وقال له عمر: أنا أجعل لك فرضا؟ قال: وماذا أفعل به يا أمير المؤمنين؟ إن عطائي من بيت المال يزيد عن حاجتي. وقنعه الزهد وذهب إلى حمص. وكان عمر رضي الله عنه قد طلب ممن يثق بهم أن يضعوا له قائمة بأسماء فقرائهم ليقضي حاجاتهم، وتوصل باللائحة وقرأ أسماء فقراء فلان فلان، وتوقف عند سعيد بن عامر. قال: من سعيد بن عامر هذا؟ قال: واليك على حمص يا أمير المؤمنين، إنه لا يكاد أو لا تكاد توقد النار في بيته. فبكى عمر وهيأ له صرة فيها 1000 دينار وقال له: أقرئوا مني السلام وأعطوه هذا المال وقولوا إن عمر أمير المؤمنين قد بعث لك بهذا المال لتستعين به على قضاء حوائجك. فلما أمسك بالصرة قال: إنا لله وإنا إليه راجعون. لما سمع الزوجة قالت: أمات أمير المؤمنين؟ قال: لا، أعظم من ذلك. قالت له: أهزم المسلمون في وقعة؟ قال: أعظم من ذلك. قال: فما ذاك؟ قال: لقد هجمت علي الدنيا تريد إفساد آخرتي، لقد دخلت علي الدنيا في داري. قالت: تخلص منها. قال: أو تعينني على ذلك؟ قالت: نعم. فأخذت تلك الصورة وقسمها إلى صورر: هذا للفقير الفلاني، هذا لليتيم، هذا للرمال، هذا، ولم يبق نفسه إلا فتاتا من فتات الموارد. فلما علمت بالخبر تأسفت وتحسرت، لأنها كانت تريد أن تشتري نفسها لباسا وأثاثا ومتاعا للبيت، لكن عندما أقنعها بأنه استثمر هذا المال لربح أكبر فرضيت بذلك.
تقدم بعض الناس وقالوا نشكوه في 4 أشياء. قال عمر في نفسه: اللهم إنك تعلم أني قد خفت من خيرة الرجال، اللهم لا تخيب فراستي فيه. قال: ما هي هذه المؤاخذات؟ قالوا: إنه لا يخرج إلينا إلا بعد الضحى، ونطلبه بالليل فلا يخرج إلينا بالليل، ويأتي عليه يومان في الشهر لا يخرج إلا بعد الزوال، وأحيانا وهو في مجلسه يغمى عليه. فقال: ما تقول يا سعيد؟ قال: أما إني لم أكن أريد أن أذكر ذلك، ولكن لما اضطررت إليه فإنه ليست لدينا خادمة، وإني أضطر أن أعجن عجيننا وأن أخبزه ثم أتوضأ وأصلي الضحى وأخرج إليه. الحمد لله. والثانية أنك لا تخرج إليه بالليل. قال: يا أمير المؤمنين، جعلت النهار لهم وجعلت الليل لله عز وجل. والثالثة إنك لا تخرج إليهم مرتين في الشهر إلا بعد أن يمضي النهار. قال: إنني أغسل ثوبي هذا الوحيد وأنتظر حتى يجف ثم ألبسه وأتوضأ وأصلي وأخرج إليه. والرابعة لماذا يغمى عليه، وهذه قصة لأولئك الستة الذين انتدبهم الرسول صلى الله عليه وسلم يعلموا قبائل من قبائل العرب، ولكن غدروا به في الطريق فقتلوا بعضهم وصلبوا بعضهم في مكة. من هو خبيب بن عدي، هذا الذي من أجله يغمى عليه. إذن هذه الأحاديث والصور تبين لنا كيف أن هؤلاء كانوا يحرصون على قيام الليل والتهجد بالليل. والتهجد هو القيام بعد نوم أو القيام بعد عشاء، بعد العشاء. والرسول يقول: عليكم بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. ويقول في حديث آخر: شرف المؤمن قيامه بالليل، وعزه استغناؤه عن الناس. يبيتون، هذا فعل مضارع ناقص يفيد الاستمرار، أي أن مبيتهم قائمين لله عز وجل دوما باستمرار. قلما يمر عليهم يوم أو ليلة لا يقومون فيه لله عز وجل ولا يتهجدون، فهذا دأبهم. الليل مغنم بالنسبة إليه، يتشوقون متى يأتي الليل ليناجوا ربهم سبحانه وتعالى. يبيتون لربهم، قدمت لربهم لدلالة على الحصر والقصر، أنهم يركعون ويسجدون ويقومون لله وحده فقط، يقصرون ركوعهم وسجودهم عن الله عز وجل. وقدمت السجود على الركوع لأن السجود أكثر تعبيرا عن كمال التذلل لله عز وجل. السجود هو أكثر تعبيرا عن كمال التذلل والخشوع لله عز وجل، ولأن فيه القرب، فاسجد واقترب، وهم إنما يعبدون الله عز وجل ويذكرونه ويسجدون ويركعون تقربا إليه سبحانه وتعالى وفرادا إليه، فهم إذن لا يسأمون من الاقتراب من الله عز وجل. وأيضا فيه جمال السبك وروعة التعبير، وفي هذا الإيقاع ذي الفاصلة: يبيتون من سجد وقيامة، هذا الفاصلة. السجود هو الخضوع والتذلل مع طقطقة الرأس. والسجود نوعان: سجود بالاختيار كسجود الملائكة والإنس والجن، وسجود بالقهر كسجود وخضوع جميع الكائنات
والموجودات ما سوى الله عز وجل. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلال بالغدو والآصال. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة إلى آخر الآية. وأيضا في سورة الرحمن والنجم والشجر يسجدان، والنجم والنبات الذي لا ساق له. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. اضطر إلى قراءة ملخص لهذه إن من صفات عباد الرحمن أنهم يتفرغون في لياليهم لعبادة ربهم، يتهجدون بكثرة السجود لله وحده وكثرة القيام لله وحده. ذاكرين الله عز وجل بألسنتهم وقلوبهم وأفكارهم، يمجدونه ويحمدونه ويسبحون بحمده ويدعونه خوفا وطمعا، يرجون رحمته ويخافون عذابه. يزاحمون نهارا بالمناكب حول رياض الجنة، ولهم بالليل موعد زاد الاشتياق إليه، يكابدون قيامه ويغالبون نومه فلا ينامون منه إلا أقله. لا تكاد تمر ليلة دون أن ينعموا فيها بمناجاة ربهم في غفلة النائمين وفتنة الدنيا، في صفاء ذهن وتفتح بصيرة وجلاء أفهام ولذة وصال وابتهال. تتجافى جنوبهم عن المضاجع هجرا للفراش ولوادا وفرارا إلى المنعم عليهم وصاحب الفضل، إلى من تحن الدموع إلى الجريان تنسكب سخية طمعا في جنة رب العالمين. ما قيمة أن يضيع الإنسان وقته في الرقاد والشخير والعمر قصير، والربح وقت السحر كثير وفير، ورزق ربك غزير وفضله كبير وهو على كل شيء قدير. إنهم عباد لربهم وحده، وهم في غاية الخضوع والخشوع والإخبات. ما أحلاها من أويقات وما أروعها من سويعات. الليل فرصتهم والخلوة حجتهم، والمناجاة بها تسكن نفوسهم، ويتنسمون شذا روائح جنات ربهم. هذا دأبهم، لم يبيتوا لأهوائهم وشهواتهم، إنهم يجعلون الليل لربهم. ومعلوم أن صلاة العابد مختليا بربه في جوف الليل أقرب إلى الصدق والإخلاص وأبعد عن الرياء والسمعة. وهذه المناسبة الغالية تنوير لبصائرهم وشحن لقواهم المعنوية بطاقات روحية عظيمة عالية تكسبهم قوة ومناعة. إنه موعد اللقاء وحلاوة الصلة ولذة العبادة وروعة الأنس به سبحانه. إنه فتح لمغاليق قلوبهم وأفكارهم. إن كثرة السجود لمن هو أهل له ويستحقه قرب ما أغلاه وما أحلاه، ودنو منه تنتشي منه روحه وجوارحه، ومحبة صافية صادقة وفعل يبيتون تدل على الاستمرار والملازمة وعلى التجدد والتكرار. إن صلاة الليل هي أصح قولا ومناجاة لله تعالى بسبب صفاء الذهن وسكون النفس وهدوء الجو من الملهيات، وفيها يتذوق عباد الرحمن معاني التوحيد. إن عباد الرحمن يكثرون من السجود ويطيلون فيه ليستمتعوا بحالات القرب من الله تعالى. ولأن السجود تعبير عادي مادي جسدي عن كمال الخضوع والطاعة لله تعالى في ذات أنفسهم وفي أعماق قلوبهم
وكأن هذه الآية يبيتون إلى ربهم سجدا وقياما جاءت تعريضا بالذين أبوا السجود للرحمن عندما أمروا بذلك، وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا ما الرحمن أن نسجد لما تأمرون وزادوا نفورا. وهذا القيام على الوجه الذي سبق بيانه هو من صفات الأبرار والمحسنين الذين ارتقوا فوق سقف درجات مرتبة المتقين. يقول الشاعر في صفة أولياء الله سبحانه: امنع جفونك أن تذوق مناما واذر الدموع على الخدود سجاما، واعلم بأنك ميت ومحاسب يا من على سخط الجليل أقاما. لله قوم أخلصوا في حبه فرضي بهم واختصهم خداما، وقوم إذا جن الظلام عليهم باتوا هنالك سجدا وقياما. خمس البطون من التعفف ضمرا لا يعرفون سوى الحلال طعاما. أيها الإخوة الكرام، لقد جاء في القرآن الكريم وصف مفصل لفريق عباد الرحمن باعتبارهم يتحلون بطائفة من الصفات الإيمانية العملية يظفرون بسببها برحمتهم خاصة من رحمات الله العظيمة الجليلة، ويستحقون بها شرف الانتساب إلى اسم الله الرحمن، ويأخذون بها شهادة تفوق خاصة عنوانها عند الله عز وجل عباد الرحمن. ومن تحلى بصفات عباد الرحمن صادقا مخلصا كان من عباد الرحمن، وتدفق عليه من رحمة الله فيض عظيم، وكان سعيدا في الدنيا سعيدا في الآخرة، وتوالى عليه من النعيم ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. يقول الشاعر: وبحثت عن سر السعادة جاهدا فوجدت هذا السر في تقواك، فلا يرضى عني الناس أو فليسخطوا، أنا لم أعد أسعى لغير رضاك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، جزا الله خيرا أخانا الكريم فضيلة الأستاذ عبد الكريم الصفراوي على هذا الدرس القيم وعلى هذه التحفة الأدبية الممتعة والأخاذة. وقد عودنا الأستاذ عبد الكريم بطراوته الأدبية وبأسلوبه الأدبي الرشيق والممتع، وهو سمة من سماته. والأستاذ عبد الكريم هو من الرعيل القديم ومن تلك الفئة أو تلك العينة أو تلك النوعية من المعلمين الذين كان لهم صولة وكان لهم عطاء في ميدان التعليم والتربية والتهذيب، وهو من تلك النوعية التي يشتاق ويرغب كل أب أن يكون أولاده بين أيديهم وأمانة بين أيديهم، لأنه من الذين لم يكونوا فقط يعطون أو يبذلون الكلام، ولكن كان من الذين يقرنون التعليم بالتربية والتهذيب. وتلك نوعية ما أحوجنا إليها في هذا الزمن الجديد الذي عزت فيه هذه النوعية، والتي بسبب ذلك نشكو الجدب والقحط ونعيش في أزمة خانقة نحتاج فيها إلى المعلم الصادق، إلى المعلم الذي يتميز بميزات تجعله قادرا من خلالها على
أداء الأمانة وعلى تبليغ الرسالة. وقد استمعنا إلى إطلالة وإلى وقفة أدبية وبلاغية من طرف الأستاذ الكريم حول هذه الصفة الثالثة من صفات عباد الرحمن. وقد ظهر أراد الأستاذ أن يقدم لها بمعالم بذكر أو بنظرة حول معالم السورة العامة، ثم بعد ذلك انتقل إلى تذليل وإلى الوقوف عند بعض الألفاظ لإضاءتها ولبيان معانيها، ليدخل إلى الآية التي هي محور الدرس وإلى الصفة والتي هي عباد الرحمن والتي هي قول الله سبحانه وتعالى: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وحيث وقف إذن على ألفاظها ومعانيها ولم يكتفي فقط بذلك، وإنما جاء بنماذج حية، نماذج مشرقة من تاريخنا الإسلامي الذين جسدوا هذه الصفة، وبفضل ذلك التجسيد وبفضل ذلك التشرب كانوا قمما شامخة، وكانوا منارات مضيئة، وكانوا أمثلة زاهية وأمثلة مشرقة للإنسان المسلم الذي يتحلى بالأخلاق الطيبة وبالسجايا النبيلة، ويكون من الذين يمثلون فعلا النموذج المسلم الذي تسعد به الأرض ويسعد به الناس، تسعد به البلاد والعباد. وبذلك وبهذه الصفة ومن خلال هذه الصورة المشرقة وهذه الطريقة الشيقة الذي قدمها لنا الأستاذ الكريم من خلالها هذا الدرس، كان هذا درسا وموعظة في نفس الوقت، درسا يبين معاني هذه الصفة وكونها تمثل حلقة أو درة أو جوهرة في العقد النظيم الذي يمثل هذه الصفات، وهذه الصفات التي صفات عباد الرحمن. أستاذنا الكريم أستاذ عبد الكريم الصفراوي على ما أتحفنا به من هذا الدرس وهذا البيان، وكذلك نجزي الشكر للإخوة الكرام الأساتذة والأخوات الذين ساهموا بما من الله سبحانه وتعالى به عليهم من فهم، وبما قدموه من إضافات تغني وأغنت هذا اللقاء. ونسأل الله سبحانه وتعالى بعد ذلك أن ينفعنا بهذا الذي سمعنا، أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرتقي بنفوسنا وأن يرتقي بقلوبنا وأخلاقنا لكي نشرئب إلى ملامسة هذه الصفات العالية، الصفات السابقة، وأن نقتبس ولو قليلا من هذا الفضل ومن هذه الصفات. عسى الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا عنده من المقبولين ومن المؤمنين القانتين الذين يسعون إلى فضل الله سبحانه وتعالى. ونضرب للإخوة والأخوات جميعا موعدا بعد شهر بإذن الله مع الصفة الرابعة، ونرجو إلى ذلك الحين أن يقف كل واحد عند تلك الصفة لفهمها وتشربها حتى إذا ما حضرنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحيينا إلى ذلك الحين وأن يحيينا حياة طيبة حتى يكون ذلك مناسبة لإغناء هذا المجلس الكريم. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وجزاكم الله خيرا، وشكرا للأستاذ الكريم.
والسلام ورحمة الله وبركاته.